ببغداد وبهذا الوضع وبهذا الحال، دنيا موت حار. وخطيه سيارة واحد هنا مسكين احترقت، هذا الرجل المسكين الواقف احترقت سيارته، خطيه هي واقف ما اقدر احكي وياه، هذا المسكين حتى ايده محروقة، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شوف العراقيين، شوف الناس، شوف الغيرة العراقية، باوع العالم تتبرع له، تتبرع له، الناس تتبرع له. الف رحمه على والديكم وعلى هاي الاخلاق الطيبة. شوف تتبرع له، اي والله اي والله. رحم الله والديكم. باوع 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 باوع. الله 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 على الغيرة. اللهم صل على محمد وال محمد. حتى ذاك السايد ذاك. يابا ذاك السايد همين. ذاك السايد. الله عليكم، الله عليكم. مسكين هذا صاحبنا. ما شاء الله يساعد. الله يساعدك. يا علاو الله يرزقك. ماشي.